سلام خبركم تخطاتلتي ناتنا تي في كما يتغنيوم نلوم علة زدالنا لكم زيناتات وشتهاجر حيزنا لكم ترخيبنا لنا كساف بتصعمة كتكتاتلنا بأخبروت نعدم سنة مكتتال أرست زينام كاب كلتا كساب عسران كلتن جنبوت أب بانجول غامبيا أبزك أنا عزلو مبل 83 سرع أخيبا كوميشن سب أو مسلاتن مسلات أحزاب أفريقان بفتسامي قديات إمباسي إرترا أب إثيوبيان قوام الأخ أب حبرة أفريقان قطباوي كوميشن أفريقان أتو بنيام برها استمرها لأخ إرترام مدرة كم تسمع تغاليحهم أبزي أب هاجرنا حيلتات مكل خال إيرترام بتحدى إيدم برت بتحدى إيدم دما أفرازا بمحز أب مكل خالن لمعاتن هاجر توافيروم زلو الأوان أبلات محبر متحق غاز تقادلتي كفلات السراويت 17 نبر دمام ناب عد حوشا قادينن دك محرن لمعاتو مدبات أمس سلسال نزركبو أبلات حيلتات مكل خال إيرترام عرت بموداب بسلسة قنبوت التبابي عمن إهن مهن تباهيلو من كاب كلتا كساب عسران كلتن جنبوت أب بانجول غامبيا أبزك أنا عزلو مبل 83 سرع أخيبا كوميشن سب أو مسلاتن مسلات أحزاب أفريقان بفتسامي قديات إمباسي إرترا أب إثيوبيان قوام الأخ أب حبرة أفريقان قطباوي كوميشن أفريقان أتو بنيام برها استمرها لأخ إرترام مدرة كم تسمع تغاليحهم نزل أخ مريحو أب تسرع أخيبا مدر أوز اسمع أتو بنيام برها أم مجلسيوم زنبرة قباتي إنكو أسراو سرعات أمودعون نبي بزح قصراو سرعات دما أبناي مسجقارن مدرخ كم زلنا بمتكاس دحري دقيم إنكو أمارات زخونولو بايتا كم زيلن ناهجورنا أفريقيا دما بومنصر أجنداتات سب أو مسلاتا بمنصر قدامنتاتا أتتقبرلون أتقوصات صرلون مدرخ كم تبصحن هاجرات أهجورنا أفريقيا دما نمعقاب سب أو مسلات حزبن بعلن كند توسعاتي كخنا باب ترحيو كم زلو قليصم أتو بنيان وسيخو أبز حلف أوانات مس عبلالن شافلاقن انكو قصراو سرعاتات تأساسيروم بسم سب أو مسلات منقست أمريكا نتن تحلقتي سب أو مسلات زبهالام زي منقستوان تكالات زقبرو زنبرا موالام حجي اتحقي مستقل عدمام كاند علامة نايتن ودباتن تكالاتن مخوال بروتيكاوي أجندا موتنن مقوح زعباتات قويتتنن كمزخونة زنت المخانو بمدكاس سب أو مسلات أبز حلف عمتات كما منا شوي هاجرات أفريقيا كوينو كجلجل كمتصنحة أجنزيبهم أمودات اللوخ إيرترا هاجرات أفريقيا ننهز بن حلاف النت معقابن موحسن 7 مسلات بعلن كس كمان قدام النت مواقر 7 مسلات دما قدام النت زعبية كفال حزبتات أفريقيا كان صبار كم زقبا أسمير اللهم هاجرات معرب بسم 7 مسلات نرب حتاتنن نعبلا لآنن بايتان مفتر بسم تحلقتي 7 مسلات تبهيلن زي منقستوان ودباتن تكالاتن كشكتا كم زصنحا زتقصو صبصبات እዚ ድማ 7 مسلات هاجرات أفريقيا أبكن دي نأحزاب اتأهجورن كبرتات اتحبرتسبن أب قمت زأتوزخون نمبراز كبرتاتن عمت أبل علي 7 مسلاتن كوينو كسرحلو كم زصنحا يقلصم قالوا وقنات نزم مسرح بسم 7 مسلات ناي أحزاب مبحقاق كبلو كقلصوون يسمعيهم كمتي لوخ إيرترا أم مجلسيو زنتصور دمام إذا حجي زكالقال زولو بزح قصراو سرعات نهاجرات أفريقيا زيادة كابت سقطنيا نتكنا قفان أجنداتاتن بعلن كقوات أران بايتا يفتر كم زوليوم تنتي بوليتيكا أفريقيا زقالصوم أبزي أب هاجرنا حيلتات مكل خال إيرترام بتحدى إيدم برت بتحدى إيدم دما أفرازا بمحز أب مكل خالن لمعاتن هاجر توافيروم زلو الأوان أبلات محبر متحق غاز تقادلتي كفلات السراويت 17 نبر دمام ناب عد حوشا قادينن دك محرن لمعاتو مدبات أمس سلسال نزركبو أبلات حيلتات مكل خال إيرترام عرت بموداب بسلسة قنبوت التبابي عمن إهن مهن تباهيلو من أبتي أبلات مالي أبو عزو ناصنت بزمس مرات بيلام عبر برب قطيما ناصنت زمصت كفلات السراويت 17 نبر أب سلسته جلاتات تماقيلم نتي ناي متبعن موراسن مدبا سلاسيلم
أب قادين أب سراح زلون مستزازم دما لعل 2 مليون متر كوب مايناي محز عقم زلون ديغا سردقو أبزبط حلم أزم أبلات محبر بطم نتسرح زمرحو زلوم زأكل مبره تواهيبوم زاديغا أب ورح ميازيا 2024 استجمرت كوينام كساب 4 متر قمتن 4 متر قنن كهلوا مخاني يزغلاز مستزازم دما أمفتاح تسقمات ماي اتخبابي عبتراك اللوايوم بزي كازي أبلات إز محبر أب كبابي عد حوشا زركب مقابر حربنياتات لامزا سحارتي بزمناو ملكعو أم مسرحو نزركبوم أبلات حيلتات مكلخال أب زبط سحلقوان أبقون نتذكروتاتهم زحدس بمنفس ندحريت تمليسوم يما كايدومم أبتا أقات أمي اتهم تمالي أبقوان برتاو قالسيم بصوتهم زودو قلوبوتاتاتن استقبرلو مقابر حربنياتاتن مستعزب دمام نفعات كابعينتهم ورر كبلي ترائيم إذا حجي بزمناو أقباب اتسرح زلا مقابر حربنياتات لامزا سحرتيم أب حملة 2023 استجمرت كوينام أب أستات 3 هكتار صفحات تدكينا كم تركبن 886 متر زقمتو نايمن دقصري تسرح الله كم زلون أكيتي اتسرح بيروم أبزي بروجكت 3 متر زقمتو حولتيم نمن تعجعتا زقلقلا كلتا باسكاتات 4 متر صفحات زلوو ناي تحت مريت مخازينون نبيت صحفتن حلوان زقلقل كفلتاتن لعلي شحن 500 أقراب نمتكالن أبسرح كم زلو تقليصهم كمون أبلات إز محبر أبتي أبدك أمحرة زقبرو مبصحون ن 19 بلوكاتن 3 أغان صوري زستماين كلتا متراقمي رسح فساسي باسكاتاتن زتقال لبروجكت حداريت بيت تمرتي إز مأكل كبصحن كلوم أبتي أب كتما دك أمحرة زهن زلوم أب لعلي 665 400 متر صفحات تدكينو زسرح زلون كمون ناي 30 متر حولتي أقرابن كالي حلاقتاتن زتقالة تحستو زركبهم بيت مذكر سماعتاتون تعذيبهم بدحر زعودة دما أب 3 بوطاتات أبلات محبر من تحقيقات تقادلتي كفلات السراويت 17 نبرن ازم امهنات از بروجكتات توافيرهم زركبو أبلات حيلتات مكل خالن بحبر أب حاد داس بمخان بموزيكاوي تحصوتاتن كالي مسنادوتاتن بحبر دحر مزنقع ننحر حدمون أبز حلفة مرير قعزون ناتنات ازي حجي جاقانو من اسيات وريسمو زتقبر وزلو نتفتاتن بزعبا كقبر زلوون كم إرتراوين كنعاتكو زقبانا نقحتن كالئن نعلال تمكرو مدون تسلاسيرو نيروم أفتا أقات أمي كابستساتفو أبلات حيلتات مكلخال زخونو من اسيات أبز زراربنا الأوان أزولومي استقبر عدت نعانا مورالن فنانن زبرخ كابجغننت آياتاتنا بزح كم فلتن كنمكورن زخليو دحر مقبال حجون كم قدم نهاجرنا إيرترام نمحلوان نملمعان وطرو دلوات كم زلو قليصهم أفتا أقات أمي استساتفو تغاريلتي أبستوكسنا الأوانون بتمسحساليم أتتمالي زحلفو قعزاننات سنات كم التذكرهم أزمنا أشتو دقم دما بحكي نتحدري وريسمو كم زلو بقبري كردو كم زخالون إيرترا نزل ألم زدفرا كم زيالن كورنا معبال أدما أبز حصر أوان نابزل على مدرغ كدي مخانو زتراتر كم زي كونا أغنزيبهم أب هاجرنا حالتات مكلخال إيرترام كم حلوة هاجرن أب كبابيهم نزلو محبراوت أقامات ناي هزبي نمفتحن زدفلاليو تبقصوتات أموسادن معمامن كم زركبو زفلات يوم مباركس زخبركم تخطاتلتي ناتنا تيفي نلو معلت زدالنا يو ازي كتكتاتلو زتصنحكم يو أبزقص العلت بستفليت حستو سلام